أيها الحفل الكريم، إن من بواعث الغبطة والسرور ودواعي الفرحة والحبور أن جامعتنا تحظى بترحيب هؤلاء الضيوف المبجلين الذين أسعدونا بقدومهم الميمون رغم مشاق السفر والترحال. والمتسابقين من كل ولايات الهند جاءوا زرافات ووحدانا، وقد جمعتهم مائدة القرآن على اختلاف لغاتهم وألوانهم في رحاب هذه الجامعة المبارك. إن هو إلا فضل أنعم الله به علينا، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. فبهذه المناسبة السارة العطرة يحلو لنا أن نبقى ومع كلمات الترحيب تأتيكم من سعادة مدير الجامعة فضيلة الشيخ حذيفة الوستانوي حفظه الله ورعاه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. سعادة رئيس حفل الميمون معالي رئيس الجامعة فضيلة الشيخ غلام محمد الوستانوي حفظه الله ورعاه، والسيد الفاضل يوتي قادر رئيس البرلمان كرناتاكا حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل الدكتور أحمد عيسى حسن المعصراوي حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل الدكتور كمال قدة حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل الدكتور صادق محمد عبد الله علي حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل مفتي محمد صالح سليمان حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل المقري زياد بتيل حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل شيخ الدكتور عبد الله شبيب العازمي حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل الدكتور سعود علي الهاجري حفظه الله ورعاه، والسيد الفاضل إقبال وسيوالا حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل حنيف الوستانوي حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل إقبال الفلاحي المدني حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل آدم حفظه الله ورعاه، والشيخ الفاضل شيخ طلحة منيار حفظه الله ورعاه. أيها الضيوف الوافدون إلى هذه الجامعة العريقة، الجامعة الإسلامية إشاعة العلوم الكلكوة الهند، أيها الملأ الكريم من طلاب العلم والمشايخ الكرام، ويا صفوة أمة الإسلامية، عليكم تكنه الجوانح من رب غفور، ورحمة شاملة تحفها المدائح، وبركة سابغة تذورها الصفائح من قوي قدير. أيها الضيوف الكريم، قد أزينت بمحياكم مباسم الربيع، وانشرحت بمقدمكم حنايا الضلوع، وازدهت بمطلعكم هذا الربوع، وانسكبت فرحا من محاجرها الدموع. وقد برز أسرة الجامعة طلابا وأساتذة جميعا إلى هذه المقام المحمود وفي هذا اليوم المشهود، مصفرة وجوههم، مستبشرة قلوبهم، لاهجة ألسنتهم بالحمد والثناء للكبير المتعال بحضوركم الميمون. أيها الضيف الكريم، إن هذا اليوم من أغر الأيام وأحبها إلى نفوسنا، فكانت عيوننا ترنو إليكم ونفوسنا تصبو لرؤيتكم وتشريفكم للحضور في هذه الجامعة وفي هذا الحفل القرآني العظيم. وإننا
نرجو الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه الزيارة التاريخية فاتحة خير ومبعث أمل ومنطلق نور إن شاء الله تبارك وتعالى. أيها الضيوف الكرام، إن الجامعة الإسلامية إشاعة العلوم بمدينة أكلكوة بمديرية نندربار بولاية مهاراشترا الهند من إحدى أكبر الجامعات العلمية الشرعية الإسلامية، ومن الجمعيات الخيرية الرائدة في العمل الخيري. تؤسست عام 1400 من الهجرة الموافق سنة 1979، والتي خطت خطوات حثيثة واسعة نحو التقدم والازدهار، وحققت إنجازات باهرة في المجالات العديدة من التعليم والتربية والأعمال الخيرية والإنسانية، وبثت نور العلم والمعرفة في أوساط المسلمين في المجتمع الهندي، ولها خدمات ملموسة ونشاطات تعليمية وخيرية في عديد من ولايات الهند ومديرياتها، من خلال إقامة الحلقات القرآنية والتعليمية وإنشاء المساجد وإصلاحها، وإنشاء المراكز الدينية والتعليمية والكليات العلمية، ودور الأيتام وكفالتها في القرى والأرياف والمدن، وافتتاح الكليات للعلوم العصرية والطبية والتكنولوجية في الهندسة والصيدلة وغيرها. وهناك أقسام عديدة، وكذلك حفر الآبار للمحتاجين في أماكن محتاجة، وبرنامج الإفطار والأضاحي في المواسم وغيرها من الأعمال الخيرية والإنسانية. وقد ركزت الجامعة جل عنايتها وهدفها المنشود منذ تأسيسها إلى خدمة كتاب الله تبارك وتعالى تلاوة وحفظا وتجويدا وتفسيرا. فقد تخرج حتى الآن من قسم التجويد أكثر من ألف مقارئ، وكذلك من أكثر من 2000 قراء من قراءة السبعة، وكذلك أكثر من 25,000 حافظا لكتاب الله تبارك وتعالى. وقد تخرج من أقسامها العلمية والكليات الشرعية أخرج من 6,000 علماء ودعاة. وقد تخرج من الجامعة إلى الآن أكثر من 388,000 من الكليات ومن البرامج المختلفة في التعليم العالي، فلله الحمد على ذلك. أيها الضيوف الكرام، لقد قامت الجامعة ببناء وتجهيز وتشغيل 5 كليات طبية في التخصصات المختلفة، ومن أكبر هذه الكليات كلية الطب الحديث، وقد تخرج من هؤلاء الكليات أكثر من 50,000 طبيبا وصيدلانيا لغاية 2022. وكذلك قامت الجمعية ببناء والتجهيز والتشغيل أكثر من 35 مستشفيات ومستوصفات، ومن أبرز هذه المستشفيات المستشفى الجامعي الخيري التدريبي في مدينة جالنا أورنغاباد، حيث يوجد فيها 770 سريرا، ويستفيد منها كل يوم 1200 إلى 1400 مريض. ويقوم الأطباء بإجراء أكثر من 90 عملية جراحية كبيرة وصغيرة بشكل يومي. ومن مميزات هذه المستشفيات التسجيل والفحص الطبي والعملية الجراحية كلها مجانا للمحتاجين، كما يتم صرف بعض الأدوية أيضا. وقد استفاد من هذه المستشفيات أكثر من 5 ملايين نفر لغاية 10 أعوام الماضية. ويتكون هذا المشروع من كلية الطب البشري ومستشفى و10 تخصصات مختلفة. أيها الضيوف الكرام، لقد كانت فكرة نشأة المسابقة القرآنية سعيا لنشر كتاب الله تعالى بين أبناء المسلمين في شبه القارة الهندية، وتلاوته تلاوة صحيحا وفهمها لمعانيه وحفظه في الصدور.
فقد كان الشيخ غلام محمد الغستانوي حفظه الله ورعاه والدي الكريم رئيس ومؤسس هذه الجامعة العريقة ضيفا على الجائزة الدولية للقرآن الكريم في مكة المكرمة قبل أكثر من 30 عاما، وعند رجوعه إلى الهند عزم أن يقيم مثل هذه المسابقات القرآنية بين أبناء المسلمين في الهند، فقد بدأ بانعقاد المسابقة في رحاب الجامعة ثم على مستوى الولايات ثم على مستوى الهند. وقد وضع لهذه المسابقات القرآنية أهدافا، منها بث روح المنافسة في نفوس الحفاظ للإقبال على القرآن الكريم حفظا وتلاوة، وربط أبناء المسلمين بالقرآن الكريم والتعلق بأخلاقه الفاضلة، وإبراز فضل القرآن الكريم وتكريم أهله وإجلالهم، وتأكيد دور الجامعة الريادي في الاهتمام بنشر القرآن في شبه القارة الهندية. أيها الضيوف الكرام، وفي إطار توجيه تطويري لهذه الجامعة العريقة، فرؤيتنا المستقبلية بناء جيل جديد يتحلى بالقيم والأخلاق الإسلامية الفاضلة والعلم العصري التي يتمثل في جميع مجالات الحياة، سواء في مجال الطب والهندسة والصيدلة والإعلام والاقتصاد، وتزويدهم بالمهارات وطرق التفكير ليكونوا قادة المستقبل الذي يسهمون في بناء وخدمة المجتمع الهندي في شتى المجالات، انطلاقا من قول النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. ختاما وإن لم يكن ختاما، نقدم إلى ضيوفنا الأفاضل شكرا جزيلا مع الحب العميق، والحق أن زيارتهم هذه ستكتب في تاريخ الجامعة بمداد من نور، وتبقى ذكرى عطرة. وتقبلوا منا أسمى عواطف الإجلال والتكريم، داعيا من المولى عز وجل أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، ويجزيكم جزيل الثواب على تحمل مشاق السفر إلينا. وصلى الله على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وصفوته الكرام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.